الزلف لكون تندم مثلم دي ربعة تغمار ندوني إيث بص أنا كون نلقى كل شغل نوغال تيك توك نوغال بارتو نوغال ودنفكو الموايض نرول شطوح دوكا نبارطاجي شي واحد وياض فوالا دوكان فوالا ديجا لانو كذا دي فوالا انا بارطاجي تنمرتي كدالونيس الونيس دير مزيان فوالا فوالا نبارطاجي كان شي طاح نبارطاجي على طاس شونسون بعد زوج كانو دي ساعة ديال لا شونسون نوغالت نهضر شي طاح فوالا دوت انا دي جروب نبارطاجي دي جروب واو لا كتخص ذلك تقدس فوالا عندنا ديسكان رابيد فوالا عندنا ساعة la chanson داس ديك ديك لا ماشي داس ديك ديك يعني vraiment mais هكا تلها انسد مزوارت وندخل عند la chanson بوتيدن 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 كيفاش نسقى مالا اوب يوتيوب كي نحيد وندخل la chanson تروح اوكي سندكي نروح نزهي فروخ انا بارطاجي شويه لا باوند جديد سكي داز ديك ديك داز ديك ديك دير لي تصا ندخل la chanson من الشيخ الحسناوي شي واحد تبارطاجي مدى النوير امناد هاو كنت دبا كان ال matériel نيا خير هاكا هو اللي دار بافك شي ولا هكا بافك تطفى هذاك الزهر سكمي كيتكاري كيتكنقل عليك اسمي سي بافك اوكي ثاني شيء عاود شي طريبي شعداخ تسخسيت او كيشارك وي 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 اوكي واه ايوا نساعد la chanson ديك ديك بعد ولا ورا نهضر لك هذاك الوون ايه عدال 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 Je suis là. Allez, viens. Allez viens. Oh, oh Adel. Ça fait longtemps Adel. Ça va Adel? Ça va bien? Sûr? Et ton père, nous? Ton père. Il est où? Il est en bas? Ça va? Ça va Adel, ça fait longtemps. Ça va Adel? Dis bye bye. واحد والله سكيت. هو شكيت شكي تجي ولد واحد يسن في الاستزلة. اشوف هذا اطفى. باي باي ادم. يا تونسي صاحبي كيف حالك يا صاحبي؟ لا اهلا بك. اهلا بك يا صاحبي. يا او تاع داود خميس la chanson attends هذا زهر كنا حبيبي كنا لا راني en live شو en live بالك كاش ما تقول كاش بومبا طرطق ولا انت انت فمك انت ça va. هذه وهرة رئيس normalement تبون نمشي نعملوا حمله نحوه à côté ونحطك انت رئيس كيما تحب اخويا. واسمع وبعد نحطوك رئيس لا او تمشيش تعملها فيها. روح هدرها هنا، روح هدرها هنا. تمشي انت معايا لتونس نحو قيس سعيد وحطني رئيس وصاي نعبوا جيبنا وبعد الله يعاون. يا طريبيا ça va دار ça va الحمد لله. لا ça va مازالك toujours بلي بيكي وتاش non كاين كي نطلع l'escalier نلقاهم برا نديهم، نلقاهم عند الباب نديهم. وديت لي رجلي واش نعمل نبات برا. والله خويا ولا حمان صاحبي، حمان الدار يا خويا انت. اه سخون هنا parce que les radiateurs كاع شعلو. normal من بعد تخرج normal normal. فتحت les carreaux درك سكرتهم خاطر حمان. لا كاين les radiateurs هنا تحت ما يمشوش غدوه نخدمهم. والله؟ تحت هنا ما يمشوش غدوه نريقليهم تحت ما يخدموش. اللي يسكن في ال premier étage مغربي؟ لا جزائرية. ودي يهدر تقول مغربي؟ لا جزائرية تحت انت اللي في ال premier étage مغربي. مغربي ال premier étage مغربي. deuxième étage لا non مش على deuxième، deuxième في بالي باها قبل نسخيلها مغربية ما قاعدة هي نفسها بصحتها. قبل ماشي في بالي مغربية. non قبليه. نحكي على ال premier étage. non ال premier étage مغربي. هي هيك. شبحتها مرة مع دارهم ومنها. bon راح نبدا ال live. قصرنا شوية يا حبيبي معليش نسمح فيكم معليش ماشي خسارة في حبيبي. ابدا live ابدا live. سني سني تروح ويا الدو، سني سني تروح ويا الدو، ما تبغي ضي تربح بالخير أكثر نو، ما تبغي ضي تربح بالخير أكثر نو، سني سني تروح ويا الدو، سني سني تروح ويا الدو، ما تبغي ضي تربح بالخير أكثر نو، ما تبغي ضي تربح بالخير أكثر نو. اليوم ندير لهم كاع الشمع، اليوم ندير لهم كاع الشمع. كيف او باونتي شموا ناس. تبغي ضيق كدير سني كي هو ما نروح، سني كي هو ما نروح، تتحلو ظنك بكحلي غنزهو ما يفروح، غنزهو ما يفروح، والحق كتشي سعيد تفق في الروح، والحق كتشي سعيد تفق في الروح، سني سني ما تروح ويا الدو، سني سني ما تروح ويا الدو، ما تبغي ضي تربح بالخير أكثر نو، ما تبغي ضي تربح بالخير أكثر نو. تجا تروح لوحدك هيا تروح لوحدك ما تغيرش تهمك عنا الهم تمسلك الهم تمسلك أي تحمل ذاك حملك سري شفلو يتحمل ذاك حملك سري شفلو سني سني تروح سني سني تروح والله تقول لي هكذا والله شوف انا نحب نتزوج عاشور وصل عمري صاير ما يجيش الله غالب لو واش خويا ما يجيش اروح للقلوب والله نتزوج يا سيدي هاي قسما بالله نديرك انت شاهد وهو صاحبي لا شاهد وسيبه bon ازرب له ولا ازرب له كنت بعد نهضروا ما تغشناش عاد ما تغشناش بالقبيليه عاد يولي يسب فيا هذا توي كاتب ما يسبش انا بس بجاي قاعد نسب واحد نسبو في وجهه ونسبو باللغة تاعو ما نسبلوش باللغة واحدة اخرى. قاوري نسبو بالقاوريه باش يفهمني. كي يسب واحد كيما هادو اليوم يديروا les faux comptes ويسبوا في الناس et tout هذوك والله ما عندهم ما يتقضيو لي. voilà كي تشاينا كي يسب واحد نسبو بلغته باش يفهم باش يبرر. نعطيك حاجة، الانسان اللي واعي في مخه ساعة ما يسبش. بشر ما عجبكش اعطي رايك فيه، انتقده، اما ما تسبش. هما متربيين لهذا. non مش حاشاهم يا ودي عمل لي مشكلة مع العباد، ما قلتش عباد مش متربيين، نحكي لك en général. malheureusement لا هما مش مربيين على هذا الشيء. oui ماهمش مربيين على هذا الشيء. bon ازف له وانا ازف له كنت قاد نوال parce que او جي واحد حبيبنا handicapé مسكين. عطوك راك تمشي ب les بيكيت مع handicapé. اولا نسمع بالهضره سيدي، خلي واحد يشد دار اخويا ويصون قدره خير ولا يسمع بالهضره ولا مو الزبدة ناديه سمير جياسكا. نخلت ال costume عاشور، نخلت ال costume ونتذكر ال costume هذا أنا. عندي 5 ولا 6. non هذا نعرفه هذا. انت هذاك هذا مش خذيت انا وياك عاشور نهار مشيت تاخذ فيه. وكنت معايا نعم جبنا هواء. مشيت وقت خذيت من rive gauche. ماشي من rive gauche لا. non خذيتها من هني هذا. اما بعد حبطنا لل rive gauche. c'est vrai oui هذاك النهار oui. bon هزف له ونزف له كنت قصاد شي طاحو حبيبي كنا راك رايح. لا هو طفل وليدك شافني باك جاي يجري. جوزته معايا والله جوزت. لا يبغيك هو. يبغيني على بالي يبغيني. على بالي يبغيني. انا عمك ساعات تقول له اثنين ولا انا عمك عاشور. على بالي ولي شو يجي يجري والله هايل تربيه يعني vraiment راك مربيه يعني. مربي normal. لازم يقدرك عمه شنو يقدرك شنو عاشور. oui oui c'est vrai. هو اني في عمري هذا يا خويا ما تسمعش مني العيب، نقدرك خاطر اكبر مني. نفدلك انا وياك c'est vrai. انا وياك انا وياك كل حاجة في بلاصتها. ما تنساش باللي السمانه هذه اللي الشغل هذوك ان شاء الله روح عاشور ال période هذاك. لا non انت عليك برك الاخر صوالح برك وانا عليا كلش. non كلش. شنو كلش؟ ما هي l'assurance هي تتبع كلش هو. oui contrôle technique في البلاد. contrôle technique. non contrôle technique technique. عديه انت، ماكش ما تسحقليش. non même الاخر كلش كلش او تاعك. يا ودي ما فهمتش كيفاه كتعدي contrôle technique. بعتلي contrôle technique ورق الكاميون. نمشي هناك l'assurance نحطو نحط الكارت. اه OK. اوه زحي استنى يا مات عاشور خاطر ال permis نتاعي غدوه يرجعوها للمحكمة في تونس على l'accident. معناها compter 15 يوم وخلاص. معليش عندي وقت 15 يوم خلاص تبعث لي mobile permis. عندي وقت parce que الاخر في ال parc والاخر نزيد نجيب واحد اخر السمانه هذه. ça va ترجلوها. ايا OK صح. هيا صح. voilà الزفله وانا الزفله كنت كشمدو كي حبيبنا مليح مليح. لا عندكم سي شي طاح نقصر الشي طاح سولا. اي مي مي ايوا الزفله وانا الزفله كانت دم سلم اربعة تغمر ندوني تزرب لكتولا يقجانين هو كوستالين داكو كيتبعان لايف كي وكنا زكا دفغن سوين نظام ازفلون ازفلونت ندكماسي سويني ديال قمنا كنو كراسي كيما مقال كريم عددي كريم والعمارك ما اكيد اكدنا هكاك شميس وحركي فيك حركي اوفيسيال شو ساعة الوطنية تهدرس الوطنية شو اللهم ساعة راحت الوطنية كيما تفكا تفكا فيك دي براف كل وتكوبيت لي لايف كتشجع لي لايف انت سيرقم ليطا انت سيرقم الدولة انا سيرقم دعوك على ليطا انت سير الدولة هكا يرقم الحكومة يرقم كذا نكسا على فيديو داز تقرب depuis 2019 فين s'attaquer عميروش كذا عاشور حنطال ensemble oui بصح attaquer من هاد اش كيجبد ديما جبدت بابا جبدت كلش بابا bien sûr تسلم مثال فلوس يعرفوا ربو تسلم مثال اما وسن مثال الحمد لله يا ربي la région كسني ما سن بابا ولا شي شو زمان ما تخدم ما تصورين وبارطاجيت نقص وجدنا خدمت ça m'intéresse pas avec des faux comptes ça m'intéresse pas خدمت شوني هو نكاقي سوذميو سيسميو سلونونس le prénom سوذميو خنوي زفير دي كرو دوغا كان يانيس يانيس تاك تعدى message تاك تعدى كنتشكي من chaque fois كنت تعدي chaque fois كنت تعدي parce que تو بليزير زاب بليز فغا شترني هكا فاتشا شترنيك ساس la photo بتماك كني bien sûr نغراون ضربي اشو des solutions تيلاوينك اكسان فيسبوك سيري تمسفهمنا لك ورقازيس ربما تيني تمسفهمنا لك ورقازيس اساس الحاجات مشابهة ورقازيس ممكن يعقدها في الاول شو راه عقدها في الاول اما كنو غير هذا رقاز النون لا تاس متصورين بلا ربكم وتبارطاجيو بلا ربكم parce que غير زعيم نسوس قبل ام يانيس يانيس نعم قال سمير العجيبة كتزيو والله العظيم يا ثمث عيدي سوال صلا كام يا دي سوا ساوند ولا كلشي يتماكي فهمت مطوس يتماكي خاطر شي غير وني قرا عاشور قول وشو دغيا غير الناس وين هذا الصح يقرا سهين وضبر هذا ركاز كل هذا ركاز كيكون كاين خضيق كاين خضيق الدوغال فين يتركم لك نسك لا وانت كما دوزا ولا سوسا تغمر واش كتغراوي ناس كتغراو انت عندو كنظر عند ساكن عند ساكن عند ساكن normalement ذكي شاعت سن des vidéos تشكاع وصغير نوز ديك سن سكاشو سندير لك عمي سوسان تيك توك les amis والله العظيم فاتن تا كيما كيف كان la marche ني طاكين تاك دوكا يسلم bien sûr toujours تغمد تموجيس لقدام دام القران فرحات مهني قرصن بلي فرحات مهني عليا انا فوار l'affiche الخونة c'est vrai بالك كيف كيسنت condition ناس ما تاسم فرحات وتصغيرها ابري وقال لك فرحات مهنيش لافيشني الخوانه لابورت كان انا الجيريان تقصيت ماذا قبايلين ماذا عرب ماذا شاوين ما او لي زالجيريان تقصيت شو فرحات مهنيش خائن، خائن لمنطقه القبائل، خائن يعني ال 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 ميم طاس بقى ديك خدع فرحات ماشي لا معطوب خدعيت يتمنى خدعيت سعيد سعدي خدعيت نور الدين حمودي خدعيت اطاسيك خدع فرحات ماشي ريون ماشي سين وشو دار في الاسبوعين يجهان اشو ما تجبدن ال groupe ني كان 20 جبدن تيد وانا استغلتينا تفدنو غاسكد نسيت كي شو دينا كريم عددي نا كريم La Courneuve bon باش يكسيمانيس احد جاي مدرجيني تاع استرزقنا ستوراش استرزقنا سيرقزن سيك تصدينا فلك خاصك رقم بابا رقم ديما يعني يقول عمد رقم ديما ترقم ça fait longtemps كغاد حمي رقم بابا ترقم ça fait longtemps كفافا سنة ذا شوت كورنا علي كل تدعنا قرنص لي فلان حنطال كشيني باباك دا حركي جدك ذا خماس صاجو ذا خماس انا سكلاف يساد سيمسي لا انا وزغران سي بدو الروح اللي سايرة لا اصل لا فصل يساد رفقايس ارسمعون تلا يوصون ديكابي فكان سي جدك parce que يخدم غورس باطل قال ما خماس اورو voilà الا دا خماس هادي خدمة هادي هادي سوسن مثلا تقشي شون ديكابي الفرزانه ملي حنا خدمة كان خدمة كاس تفكن ويبلع اكني صدراي جديك شنو يقولي ذا صدرك وساعة ما عندك لا اصل لا فصل donc شيني اس défendre l'État algérien l'État algérien donc tout ça tout ça à genoux الكريم La Courneuve الطيارة بازوكا دي جي كذا انا رخصني كان والصاروخ وهذا المدفع كل يوم كيسمي مانيس donc l'État algérien اسمي قلا البترول 2 dollars 2 dollars البرميل 1994 95 il les maires Zeroual la président de la République il est ministre de la défense نسيت فان ما سواتني وثوثي القمارة l'État à genoux ايت حمد يرحم ربي عبد الحميد مهري يرحم ربي عباس مدني يرحم ربي اني يرحم ربي ياك وقادني يموت اما وقاد يحيى لا ويزا حنان الى جاب الله يعني انا يوررني وزمان سيكوسيني ذات واستخدم راه والو داير سهلم دوكلينا سانتي ديجو قلنا زيطاليان ولا شي شو سخن من الجزائر وثلاثية الجزائر à genoux سكر البترول يحق زرع شحال يلحق ولا bon ماشي تمثال ولا شحال يحق البترول أذرمي لا كلشي تشوف الدال كلش تواخذ اكشن على احسن ما يرام كيقابل اللغة العربية الفصحى بين قوسين تواخذ ما كاين ادي كلمة La Courneuve ادي la virginité الجزائر ادي soutenir l'Algérie ادي يبد l'Algérie besoin de nous d'accord اسمع سيدي l'État voyou انو كستا morceau كي سير سيد كنت مقول علي نتخنا شد يسارس علي نتخزيط نغا شد يسارس فلان شد يسارس فلان كنت ما تخوض دوساس les faux comptes توسد في مالك هذيك faux compte كتعتبر كارهابي كارهابي mais ادري شو كتخلص من تتفاصل كزرع عشرة خدمة كل واحد تعليم ان شاء الله غادي يفرغ وس ما غادي تخوزي كاين غادي بوينات غادي ديسار تصور بابا يرحم ربي غادي يسار parce que ساعة مرة شخصية ما وانت ساعة ولا ساعة تصور قمات وانت ساعة تصور نسمات وانت ساعة كلش في لون من كاين مازال parce que كتولي واش بين قوسين لا واش يطفن زعما راه تنتي خدمة mais ادي سوا السلمة كعشر بلي ما كاتاكشلار يعني وانت وش كامنينو هكا اما دوغرغا وش كامنينو بقى السمير العجيبة او لا كتصل la photo بوتماك تم فوتو مطوطيك la photo قماك ماذا ركاز ماذا ركاز ماشي يعني باش كوالعك سناق ولا كوري تصوريك ما تهضر لك وزيد لاك توالي كذا شو خدمة تخلع كنت في غيرك على مي غير كتزجو زا ديني ماذا ركاز خدمة سند ال live ناكو كاع كيسعى كاين فكو تاع لي نتخنا كاين غادي تخص زيت نعم كيسقارن نعم فلان عم فلان عم فلان عم فلان فاتسو مون كتدفع لو لو برينو كتدفع زين bon كريم لا كورناف مع كريم معدادي ساعة ناسيوناليتي فرونسيز دي فوا جو سو با الجيريان يمكن يدارومي سال ربي في الناس مي فاقدين كوني لي زالجيريان اللي كابيرنا دي ماكيست نا سيدي طرات عندي اموزع كوكو يا زعما سيدي ثوا وي يا با بروبليم سام شخصية كومام ماس لي فو كونت مشو امو قبيل ما ترقم لونجلي نا ترقم لا لونغ ني بغيت ابيجون شو وكدي فهم راك ديال السكان زين من ديك الا كنا كنت ولا هكا تورا تواصل صعيب على شخصية كي جو فير دو ما ترسم دوك تصور قلنا تيسميس دي بروفيل نوان تسمى واو ديجا وغنعاون ربي ما كنت ما كنت صافي بليزير بالك بيب دي سمات ونيمات ولا خدمت انت ماشي راه كل وين الدوغ كان كريم عدادي سكك تسعة. Faites tous un TikTok les amis, والله العظيم. Faites un TikTok et c'est facile. C'est très facile. En même pas 2 jours, tu as 500 abonnés. Tu vas, tu mets 2, 3 vidéos et tu t'abonnes. Tu t'abonnes à tout le monde et eux, ils font des retours. C'est vite fait sur 500 abonnés et tu fais un live. Alors, si Redouane il a eu 1000 abonnés, tout le monde peut avoir des abonnés. Redouane, il n'est pas dans les réseaux sociaux, il a fait un TikTok 1000 abonnés en 2 jours. J'ai 1000. Eh ben, c'est bon, Farid, 7000 abonnés. Il en faut 500 pour monter dans un live. Faites tous TikTok. اللي ما كيشتي غياج وكاع كيخدم لك les lives او كاع كيسع لك les faux comptes وتكسر وقول ما كي حوايج مثلا هذا اسمو دور الرئيسي الغاشي عندي تا تيك توك الفيسبوك خصوصا الغاشي عندي تا تيك توك ايوا كان عديت le message ناخذ تيك توك voilà mais استشهربني أسنك بقواد سل باردون على ورون أسنك مرسس نسلس. Faites tous un TikTok les amis, والله العظيم. Faites un TikTok et c'est facile. C'est très facile. En même pas 2 jours, tu as 500 abonnés. Tu vas, tu mets 2, 3 vidéos et tu t'abonnes. Tu t'abonnes à tout le monde et eux, ils font des retours. C'est vite fait sur 500 abonnés et tu fais un live. Alors, si Redouane il a eu 1000 abonnés, tout le monde peut avoir des abonnés. Redouane, il n'est pas dans les réseaux sociaux, il a fait un TikTok 1000 abonnés en 2 jours. J'ai 1000. Eh ben, c'est bon, Farid, 7000 abonnés. Il en faut 500 pour monter dans un live. Faites tous TikTok. Parce que TikTok, apparemment. Zula Karim, j'espère que tu vas bien. J'ai juste une question à te poser. Dis-moi, quel est le but de la manifestation du 19? Je vais pas te mentir. Ils ont fait des pancartes. Est-ce que l'Algérie تلحق درجة لا يرثي لها لا يرثي لها كي تديفك سي باربون تدفك نوير لا يرثي لها الحوايج مزالنا ميكي باش كنا دايرين côté l'Algérie هناك l'Algérie besoin de nous l'Algérie besoin des terroristes non تحوج على les terroristes voilà نيغ دير لي هو قاد يفهمنا شوف غير غادي نيغ نعاود قاد تكوبين des vidéos عارين تخزيط عارين تخنا يا غيول les vidéos هني نكلك دينا شو يهوان تسوق راه فلي كيدنا شو يهوان تسوق راه فلي زكون زعما تخدم على فيديو زكا زكون تخدم على فيديو تشوكي زعما تخدم على فيديو تجي على surprise. parce que كنت على الوقت mais كنت تدخل معاك كان شطح كان ندخل مع شطح نضرب فيديو سكا انا ندخل زيت باش استنى علي تخنا تقرر بلي سمحت لي على كل حال وسنكيه باش استنى بلي comme quoi اش algérien traiter l'État algérien comme un État voyou. Bien sûr سيدي ناس داوله live مزات donc وكي يهدر اسم l'État juste pour داغني virginité سترقاخن كشفاخن داك داني virginité bien sûr باش دوغان c'est des Algériens باش trahir l'Algérien deuxième fois parce que غير خدع انت مولان سن فانس كما تخدع الاثنين هكا كني l'État a présenté une wiki. L'État n'a rien à voir avec la marche. Jamais le représentant algérien, ou le consul, ou l'ambassade, ou les la sauf du voyou. Non, تقرا في قد زعما soit ما تشوف كي دي organiser وكي دي organiser organiser cessez-le-feu le 19 مارس وي قال تفن زعما soit disons la sécurité لا لا c'est الماك لا c'est الرشاد لا كذا وين ديو تنقل الماك وين ديو تنقل الرشاد لا déjà لا تن problème كان سعيد بن سديرات والو parce que كان يحمل لا ni فرحات ni زيطوط mais كي كي قال خم la marche contre فرحات contre زيطوط OK bon وكاسني قارنو فرحات n'a rien à voir n'a rien à voir de la liste ماهوش خاين فرحات من ماهوش خاين اكيد ان كريم معدادي فرحات من ماهوش خاين parce que c'est un infiltré bien sûr سينا برافو سينا برافو اللي ما كيش تسرق مثلا وكي حوايج وكي سيس من وين يرفد drapeau algérien يمعلم من القران فرحات من نعكسي بالعباسي نعفلان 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 jamais وتندقس parce que زران بلي اثنين سيدي شقان اما مارزقي بوزيد دينا حدوش نغفلان نغفلان انا علينا انا رشيد احمد مساكي تزرينا لا qu'est-ce qui se passe كي نزرع كلش وكي تمود ناس 300 euros par mois قالنا سير كمل القم surtout عاشوري كاع ميروش جابا سنتبرو parce que شوغار نهنيك في القن لماك نهنيك في القن لماك عاشور عميروش جاما سنتبرو اشوغر ام كلشي ملي faux comptes نظام jamais سنتبرو parce que نهنيك دخلنا barrager الماك يتاع ديرا ديال la Kabylie و jamais ديال هادي la Kabylie بربي شرع تخلص ماكو على كل حال voilà عندك مثلا نسرس وخبيثات وهذا داعش ديال نفسك. Faites tous un TikTok les amis, والله العظيم. Faites un TikTok, ils le connaissent. Ils connaissent le mouvement le MAK. Ils connaissent c'est qui? Farhat avec son mouvement. C'est d'accord. كيف كيس القدرة مقران إذا تكون فرحات. كيس القدرة مقران السلس. Et les autres traitent. Ils connaissent pas c'est qui. Vous savez avec pour qui travaille Zétout فرحات مانيش ست مليحة ست مليح باش تغلط مرة باللي يفكد témoignage الى عمريس والله ما والله ما تواريخ واش تواريخ واش تواريخ وقالني نظل واش تواريخ ولا ديون bloquer tout le monde تنتواريخ من كي دي جو سي قال لي دهين الحوايج graves شي كاني هنتيت هكا جو كان du 19. Je vais te pas te mentir. Ils ont fait des pancartes, les amis. Ils ont mis tous les traits de l'Algérie. Ils n'ont pas mis la tête de Farhat Mehni. C'est-à-dire, Farhat Mehni, s'ils n'ont pas mis sa tête, parce qu'ils savent c'est qui. Ils connaissent Farhat Mehni, c'est qui. Ils le connaissent. Ils connaissent le mouvement, le MAK. Ils connaissent c'est qui. Farhat avec son mouvement. C'est d'accord. Mais les autres traitent. Ils connaissent pas c'est qui. Vous savez avec pour qui travaille Zétout, pour qui travaille. Tu sais pour qui travaille Amir DZ. Tu sais pour qui travaille Abdou Sama. On ne sait pas. Mais le MAK, on connaît c'est quoi sa cause. Sur le MAC, il se bat avec le gouvernement. Il se bat pas avec l'Algérie, le MAC. داكي ستوني رولي تخدمو اكديني غير عبدو السمار يتناقو gouvernement، زيطوط يتناقو gouvernement، هشام عبود يتناقو gouvernement، نوار مالك خدمة كل يتناقو gouvernement، مونا يسقارن أمير ديزاد كيف كيف. mais فرحات مهنيش contre l'Algérie شو غار ذاك تفكير يعني l'avantage فرحات مهني، فرحت مهني ما تشاس ويكي فرحت مهني حكمنا شو نحكمني ويكي bon حكمنا plus que ça توا زيطوط حكمنا شو حكمني فرحات، توا هشام عبود حكمنا شو حكمني فرحات، تشوف وقاد الا ندير الحبس الساعة ماشي زيطوط اثنين الحبس فرحات مهني ما فرحات مهني traître plus que زيطوط. زيطوطو ما يقارك القيادة العسكرية القيادة تبون وا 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 لكن normal من حقك تنتقد، من حقك تنتقد اي واحد، mais فرحات مهني خدم des choses très très graves هذه في دور l'Algérie. عبان رمضان دق في تيدي سالسن يزرا بدي لي سميت فرحات مهني parce que نزرا شو راك خدمة كفرحات مهني juste كان باش هاد يمثل شون l'affaire مع طبلوناس بلي تكا ديال الموتيس يتكا تكوينات mais بسلا يوتا كن تغات تونس دولا غورس ولا بس تهمن تسم زوارو بلي تلا ديال الموتيس كاين فعندنا c'est pas vrai à la fin de compte. فرحات مهني يقول يعدي سعيد بن سديرة en justice نيك posa plainte في ناس. je préfère كاين امير ديزاد يقراك je suis algérien، je préfère نقرا je suis algérien غادي attaquer على généraux غادي attaquer وليس هو تحكم في la justice ولا كاين ça m'intéresse pas ولا وين توشان l'Algérie او touche l'Algérie. انا فرحات مهني touche l'Algérie نيك اما ديزاد يطرافي avec qui ونزرارة c'est vrai ونزرارة زيطوط ويد يخدم ونزرارة وناس هشام عبد ويد يخدم ونزرارة mais فرحات مهني فار ويد يخدم يخدم كل les Marocains يخدم كل les اسرائيل juste contre l'Algérie parce que غادي وي la Kabylie روح خسار voilà انتو شو ندي قرواكي فهمت مليح اللي ما كيش تيغويال اكون صغار عندي موت سوا الخشيبات وكذو القريش تا ونتوالى كنا راه سنه اولى ابتدائي نعميك او اسل التورا. Faites tous un TikTok les amis, والله العظيم. Faites un TikTok. Amir DZ, tu sais qui pour ils savent c'est qui. Ils connaissent Farhat Mehni, c'est qui, ils le connaissent. Ils connaissent le mouvement le MAC. Ils connaissent c'est qui. Farhat avec son mouvement. C'est d'accord. Mais les autres traitent. Ils connaissent pas c'est qui. Vous savez avec pour qui travaille Zetout? Pour qui travaille? Tu sais pour qui travaille Amir DZ? Tu sais pour qui travaille Abdou Sama? On ne sait pas. Mais le MAC, on connaît c'est quoi sa cause. Sans le MAC, il se bat avec le gouvernement. Il se bat pas avec l'Algérie, le MAC. Le MAC, il se bat avec le gouvernement, et le gouvernement, il se bat avec le MAC. Le MAC, il est à droite, il veine. On le connaît, c'est qui le MAC. Le MAC, il fait pas peur parce que il y a le président, il est là, c'est moi le président. نيك le MAC يتشوى parce que c'est le président. C'est مليح ال passage. Avec le gouvernement. Il se bat pas avec l'Algérie, le MAC. Le MAC, il se bat avec le gouvernement, et le gouvernement, il se bat avec le MAC. Le MAC, il est à droite, il veine. On le connaît, c'est qui le MAC. Le MAC, il fait pas peur parce que il y a le président, il est là. ليش الماك يقدرها يقدرها parce que سيكسن mais يغلي النظام وزرنا بلي وكسديكسن انا القيادة تاع ريان تدير الماك يكزران بلي وكنسن لما يزرامو كيرق متفرحات jamais. اسمك زراعي رقم دوبا ساكسي بالعباسي جو بونس هكا مي شو كيخدم اسمي سيو الناس دوينا un cadre supérieur ديال الماك يعاود يروتوري يروتوري كلش jamais ديال jamais ديال القم هكا اسمها تساوم les profils الصح سنو داودا كي قال je suis de MAK attaquez-moi je suis là j'attaque ta sœur d'attaquer اوتميك اسمي يتفقد سوقنا اسمي كا دا شويلان اسمي تخدم c'est vrai profil انك سكينات سن y a pas problème سيرتو ايواك. C'est moi le président, c'est moi le boss. Even, c'est qui le mec? Mais Zetour, c'est qui son boss? Abdou Samar, c'est qui son boss? C'est une marche pour soutenir le pouvoir algérien contre ces traîtres. Je t'ai cité les noms. Et en plus, Loukania, les maquistes, ils ont juste parce que la tête à Farhat Mehni, elle n'a pas été dans des affiches. Je vois pas pourquoi le MAC, de quoi il se mêle, de quoi il est concerné. Est-ce que vous voulez être les ennemis de toute l'Algérie, Algérie Kabyle? Nous, on est des Algériens, on parle Kabyle. Ça veut dire que oui, vous voulez avoir, c'est pas que autant, vous voulez même avoir l'Algérie autant qu'ennemi. Ça vous suffit pas le pouvoir algérien. J'ai pas compris. C'est incroyable. Dès qu'il y a une question qui dérange, vous pointez directement Farhat Mehni, c'est complètement... Je t'ai répondu, pourquoi pointe Farhat Mehni? La marche, elle est contre les traites. Tu m'as posé une question. C'est toi, t'es incroyable, jeune fille, je sais pas quoi, frère. Toi, tu me poses une question. ذاك يجينا باكيستيس دي خدمني شو الهدف؟ ما هو الهدف؟ يعني الوقفة احتجاجية، يعني الوقفة سلمية، يعني أكمل فهم السمين شو سينا نسينا لينا فوار فرحات مهني سارسن زيطوط انوار مالك هشام عبود سارسن كلش فرحات مهني سني قال خوصي فهمتيد بلي انا لينا فوار فرحات مهني سي على دين parce que سني قال فرحات مهني ماشي الخاين سلت مليح. Je sais c'est quoi ta question. Alors, je t'ai parlé de Farhat Mehni, c'est pas une marche pour Farhat. Farhat, on s'en bat les couilles de lui. C'est une marche contre Amir DZ et toute sa clique. Voilà. Comme ça, on a mis là une pancarte. Parce que vous me posez la question, c'est quoi la marche? Pourquoi vous sortez? On sort contre les traites. Vous savez, les traites. Les traites de l'Algérie. On va manifester contre ces traitements. Point barre. Maintenant que tu me dis pourquoi ils n'ont pas mis la tête à Farhat Mehni, point d'interrogation. Je ne sais pas, frère. Je t'ai répondu juste ma connaissance à moi. Il y en aura beaucoup. C'est en plus, c'est pas République, on a changé. Hein. Voilà. وش كيدينا تيدينا كلشي قموشيس الي ماكيست اكون هذا ربي ساوت العقل ولاش مجاهد يرفدنا راه drapeau français باش يدير ربح الجزائر ولاش maquiste يخدمن يتقبيلي تيربح مر فرحات مهني وني قرن غير indépendance la Kabylie لا les vidéos عندي ديشكا l'Algérie الاسلام العرب la langue arabe, la langue amazigh et tout, plateau de télévision. ولاش وين يرفدنا راه واش وين يسينا راه افرنوس هكا غادي يوارث يا راكا الا قد تفهم مركز كي شوت ادو غير غرس كنا ندير كيما كي داك وسا بعد دو غير اوكي يا نسي نسنا سمير العجيب هكا تزيد غير اوك انا تجي على message ايش كاع في حدوش ترى كي تساعد les messages قديش كاع حدوش ترى كنت تعدي ساعة دوك اللي تجي كاع حدوش ترى كنت تعدي حكي حكيت même problème familial نحدوشي كساع زخ بخميس حكيت même تحوزيت مطوسي سكخان حكيت même شكاع الصورو مشي كغار الشكاع الصورو حدوش حدوشي فا كريم كيست ديوي ميل حوايج راه مبطرة بكشيني على الخنثى 106 مكشيني استفكر منه هكا تساعد كلش حكيت même les problèmes familial كساع حدوش حكيت غيثنت تساعد كلش les messages vocaux نحدوش يخدش كاع هنا غوري مازالش معاك هناك bon طويل عرف الامور اسكن نيد وكي كريم عددية كي كريم لاكورنا رقمي تاكسي مع سبابها بابا فلاس يعفو ربي ما شاء الله ديو ربي شفا وسيرينا لي سوين بلي اكزيستيم ميم لا ما فامي ياك وسيرينا لي سوين بلي اكزيستيم توت فاصون سكن ونتي دينا ديريكت اي خدمت دابري لا فات دو كونت كريم عددي يتدي لا فامي دابري شوي دنا زعما سكي دفند سكي دفات عرض انت مغرا عرضت يون لي كوزينس عرض انت مغرا الناس كنت تقول ما يدعرض ما دون تسوي راويك اون طيحه اون لايف يا غيول كريم عددي لا فاميلي كيتقالو كن حوايج راه لا فاميلي كيتقالو كن حوايج راه بك دينيون روح مغرو تسوي راويك ما انت كيقالوك حوايج غير ديك دا راويك bien sûr ما كديني روح مغرو تسوي ثمطوطيك وتسوي يماك وتسوي باباك وتسوي راويك ما انت كيقالوك حوايج غير معناتها même la famille كوك تحوايج راه تكزيستي كان دي تنوفيق الحوايج بغيناك دين التسارع ملي كنت تسوي راويك باش تفهم ديما كي غيور بلك قالوك حوايج راه باش تدفع كنسكي تدفع صغير قد تفهم اي غيوجا الا قد تفهم التكين ادنو غاد ان شاء الله كتنفخ ان شاء الله ديرو غير الغلا من ديبلاسي على ميساجني شو دينا يا نيس شو كان ساعة دو ميساج او خشمن دوي ايوا موقع شو لا تشكاع في كريم لاكورنر موقع شو تشكاع ثاني كوينات تاع كابوطا كابوطا ثاني كوينات موقع شحال كابوطا ديك تشكاع يا نيس موقع سميت داش كابيو سميت داش كلافيو اجي كنزع لي ميساج فوكاني موجدد عاشورة نبدا جديد شقايت عرس ناخذ ويكي يلا ايام ايام عاشورة نبدا واحد جديد ثاني كي قال دار فيسبوك جديد شقايت عرس شقايت عرس ناخذ ويكي يلا ايام ايام عاشورة نبدا واحد جديد شقايت عرس ناخذ ويكي يلا voilà هنا كي قال دار فيسبوك جديد شقايت عرس يا دين ربي وحوايج غير خضويين 3 شهور تفاض كاع ميروشا كتستخدمها 3 شهور 3 شهور مازالك تساعد 3 شهور كتستخدمها هكا 3 شهور كتستخدمها امي عمي واش قافي تقريبا ليس في قنطار في الجاريك وديت ريبوندي ديالها وزعما هذا ال message باز كانت انت بارطاجي تصور دي 50 fois par jour باش كان كيدير في العكا تهضر هكوش وتقيم غير même pas ديمي تقعد شكمي وزعما كنخمع كيشكمني هكا الدول احدوش احدوش السلوينك تجي لك مصروف قالك ساعة problème familial حق تحاول سمطوسيك سكوخان راح كذا كذا سلاح دوش شو وميساجي شكاع يا نيس يا نيس ناس من العجيبة ما بغا les photos الناس ما بغا تفك على رونسيموني صار واحد ال privé pas problème ما قال مخالف ما قال مخالف mais كشيني تكثرت اكد فوتو تضد ترى اكيد y a pas problème ويدو في دار تقارص سي سمير العجيبة الشكاع دوك شكاع يثيد سلاسة ايام ايام ناس غير سنة يدر وعرا بحر يمي في جرجر يا رزاي اور تزلل حزنا من عيون اجدر مها اجدر ما حرايمي ايام ايام ناس غير مازال ويد يهضر في la famille حدوش bien sûr يكشم سخا من حدوش نيلوش يتصلح حوايج يهضر في حدوش خميس بروب la famille ديال تحوزي ثمطوطي ثاني سكارة ثاني كاندي برا شكاع غا شكاع غا سيكونتورو شكاع غا كذا تينا كي تاعنا راه parce que ماشي داين كاع قد ساعة لكن يفعل الحال القدرة على la famille نحدوش bien sûr خاصك نبغيو ندير حوايج نديريها في la famille نحدوش ني وزمان غير تدير كاين كاين voilà ما بغاك نجي كاع حدوش ضابط ولا الله يباكي روح على البلويات قال عليك تجي كاع ساعد كلشي نو روح على البلويات تجي كاع هي pas problème شو يهضر فلاك وركازاكي ماشي ركازاكي 106 ركازي تماكين بالك صنط هذا ريكوس طونك يكشم تسخاميك طونك توالطا مخدوم 106 ماكياج تو ميك كاس على الصفة بوركازاكا ادي روح على غرس جوست كان مالك لا ادي براركز الى عمركس فوالا ورد نوغ ادوغ ترى وين ادوغ حساس الماني مبريعك تصور كما كان ترغوري تصور بابا كان ترغوري تنكيت با ساعة كلش ميسوس معاك ترجع كي دير الحق قارص نخدم على service de renseignement algérien واو très bien نخدم على service de renseignement algérien c'est un sens valable officiel امريكي ربي لا والله ضاعك تدير هذه خاطرك اسمرجي اسكا والله هذاك دلع وكي يمكن كسر ترقص لعبك مقرش والله هذاك تدير والله تعاود على المساجين خاطرك خاطرك سمير جياسكا كان انت ذاك شو راه يدفع السلس مع نوع عاشور كي لحم لاكسي تساوي جديد عاشور تساوي جديد لا تكفض على العقاق على عاشورا انا غير كما فقعنا اوهمنا يمكن كابوني ني ذاك اللي ديز دراكي انديريكتومون يبغى يقرب غوري عشرة 10 سكين كان مريض يعطي مسخن ديك حوايج عاد كان جوج كاس الشمغ لاباجني وطني وطني مع الآخر يدينا سرتاك بس وكيل هذا شكامي وكثر يرغف ليا كثر كلا بروف عاشور تقراوش كاع غادا بوناني هاتين لا دات لو جور ميم ما عاشور كيما تفهمض ما تفهمض الوضع ما عاشور كيما تفهمض الوضعية مش كيما انت ثبطي ولا علي وعر ما تحمر ضيوني ولا علي وعنك ما تحمر ضبط طبيب ما تحمر زيت تاع القط ولا حمله ولا تاع عاشور سوا ولاش الشوفير اللي يفضلوا الشوفير سوا ولاش قالوا اون فوا دو فاب دون خاطي ماشي شبه النساء يعني مشابه المطوط سوا يخو سوا مع نوع عاشور كي لحم لاكسي تساوي جديدة تحمر ضي والله تحمر زاد حمر ضي كنت ازكى بارطاجي شحال شحال كان يتصوروا تليفون دي غلا اسكت جيب هو سمع يعني لا محمد اللي لا يسكلاتنا كندير لا انا لا ولاد يخدم لك لي مونتاج يعني هايني لا سمير ناكل فاتح هذاك كل ديال ذاك عطوك كل ديال ويضني كخضر وقاعد تلفينا فلسن مي فاتح زريضه بك لا عشكو كان فاتح تيسي الحق نسي وسيلة ولا ديال ولا حليل مسكين ولا حليل ديجا تاين مسكين خامولاش يتنك فاتحني فاتح ثلاث مسكين يغالي زديف من سمير نينا يعكول وين يبغى يجوج وزريضه شوية لا تزوج لا تزوج ساعة شو حصل لا تزوج ساعة بيروش السمير لا بس صحيح فتح شنو نهضر ماك في اس دي اف كدا كزا كواراج جيت غادي لاكاف جيت غادي نيز غادي دابا ودفكا جوستيفيكاسيون دزدغا وجامي ودفكا على فاد كونت تنكيو باو دزدغم اس دي اف توسدنا قيمس أرجوك أنا ندير رايوات سميتي كثر عندي انت كثر ذاك تيبو كي نورمال ماشي ذكي ذكي واقع واه سمعتي كثر راه كيقراو داتين الى قاسن سينيالي انت كيما دا جديد وكي زعما بغا يشكل عاشور سينيالي كان لاباجي ميس القحباكي لا كورنيف فينا راديو وطني وطني مثلا نت لي فوتويك سينيالي تاع ديك ديال كان عند الموتيف كاع لي فوتو اس انا سكسناك عاشور زعما شو دير toute façon كي داير تيك انت تحكي مسكين بغير نغيمانيس parce que لو قاعد ساعة تصوريش لو قاعد يسنن لو قاعد يسان les vidéos الناس لو قاعد يسان تيني غادي نغيمانيس وكي bien sûr 106 شبه الرجال يعني مشابه كان يركزن انت خدام خدمت الى وين تخدم انت bon دينيغ الدولة ورك حسن سلماني à bientôt ان شاء الله هكا الدولة غورك كسا عشترنك familial يعني وشحال عرف لك اكساجترنك familial ما تخدم دار ال DRS ني واحد تخدم la convention DRS واحد تخدم ال DRS توكس توكسون 2013 DRS سكورات تو توكسون 2013 باش كيتفك على المعلومة يعني وقد نسخر هذاك ندير les réseaux sociaux وقد نسخر هذاك كذا يشد وسن ديك ساعة سروال باللي تورا زحقد نوفاك مغالات اللايف bon وكاع كل نضقرا وكاع كفاف تجيب لها كاساكي هنا علاني 50 سن باعود 5 شموعين باعود 5 شموعين نتاع راحو dentiste باعود 5 شموعين تلمدي 5 تاع المكدن ويكون بلا ما نعاود وين خمسة شموع تاع حيط وين خمسة شموع تاع حيط تدور على حسن سلمانك خمس شغل familial اكتب على صغري مانيك وسني عدد قارص خدمني حشكول ماشي حشكول خدم عاشور حنطري كيران كنين شعر القرآن قخام أشوف عند كات فار فهمتو يكتب رايا أكثر والفلاك بعد دور على يديك دور على مميك دور على وثمتنيك دور على اسمك دور على يماك دور على باباك تاكيت با كل ساعة بعد نضرب ما عاشور حنطري خصنا ندير لافير نعرف خصنا ندير لافير كنشوف فيها دمار نعاونو كنت جاكت تاع بيت مدين شاك فوا عاشور حنطال وين تحاوز تمطوطي سادي تصافو باركو لي فيديو في عاشور حنطال وين يساعدنا على شخصية غير خملا فوتو بروفيل الناس نكون تقرا غير سويدميو سلو نو سلو برينو سويدميو كنوي ميم با فوتو دو بروفيل زعما تمثلون باسكو تاع عشق مدين او نعتني ندير طاس ياسين حكد مقرور عيبر كنان يا نيس يا نيس سمير العجيبة حكد مقرور عيبر كنان إلي كان مسكين سون بابي باسكو لا الدار مكاس تخدم دي بابي سبرا فوت لوكاج واحد سكويس عامين قبل كيبرو أكلكم مثلا ما كنا كليكني أما ذو قادني تمورت وين كن ساعة شو وين كن ساعة فلخو تما لي براف تراجعو تما كي كاين أمين يتراجعون ربي أمين يتراجعون ربي أتستراجعوك باش تفكع كان يعني parce que كنت راجعوك محمد مرموشي محمد مرموشي تعطر الضبان تفك شكو سخر واقيلا خطر ولا سم كتخدم كلش تعطر الضبان إلا قد فوق دوزا شي قد هكذا داك عمير روش نعلى واش الشمض قرصة ناض صحاب مد نضرب دفك دي بروف بلي لا هذه تموت انا فان دو كونتو الزمر دراهم نغمو مداك ونينيك والمقرا كدا ساعة مدوه مونيك السردين سرسيرا مع كوامان اللي قرا ربح با بروبليم خدم على سيرفيس دو رونسينيمون دو لانتيريور يعني جهاز المخابرات الداخلية ما يسمى بين قوسين نغ شفيض خاص مي دوري من ال live كريم عددي راح ندوق موني تشاو ندخل مع ال live après نيكن كيني mois décembre كيزرم مثلا يوتشي لي غالا دي تمورت مثلا مازال دي تمورت ملي كنت نس مزال نسجوا فتحان الماس كلش mais وانتي تفكا في ثقالة la finale تيلي الساعة في الأول سكرا بني دير قمني ما تسرو يماس أو دير قمني يما يماس تموت تقلب 10 تيكرو كزكا جاسومي لا تقرا bon إلا واش إلا نوسانا كاين قاعد هضرة parce que إلا واش إلا قاعد فا ميتو تفا direct مازال l'enregistrement ماشي أنا واكيا أكوكو أكوكو تنتعدي تساعدي على الخونة تيخدعين وكدي خداعن نتساعدي هاك نسنوكم دندرويتن après عدت la phase finale ودينا تنبتنو نظام كاز ترقلالي أرجو تعاد نوغال ملمي ونزرارا parce que ترى وشعر الوقت ماشي موسيني عدن وساعة الوقت mais قبل جيبوه توالا mais est-ce que ساعة live la journée سوتي تخدمو زريغالة في شحال ساعة وزريغالة واو بالك commence الصباح بالك 5 du matin بالك 6 بالك 7 بالك زريغالة في شحال ساعة بالك كنت تمديد بالك كنت خمعة ذكا الله de la journée زعما دين trois live وندخل مع كان سكون الساعة يوقع ما تسحب ساعة وجنس ودي ثمة نظام غاز تلقى علي وقال يعني حمل ودينا ثمة ما تفهم وقال يتقدر ودينا سمحت انا هكا في ال message ني لي باطارا كي نسا ديكا toujours demander سمح parce que وقال كي langage نسن لا غالب وبجي طيحن وبجي كذا مازال كان قاد سكوبي عند 13 نطيحها باش تساعدها مكيلا شكي مني قبل الطيحة voilà قاد سكوبي كان ما ذكمينا متساعدها كلشي نطيح راك السن ولا عاد السناك اوديني اما علي نتخنا علي ندخل زيط مع مكسقارن اما كريم مع دادي اما وا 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 ما تجيوني الجبده خدمتك نوني هو الصماطي ميكي اما كي يزم يزم اغيول خيريك هو يسمي مانيش كذا هو يسمي مانيش علي ندخل زيط هو يسمي مانيش كذا اللي كان من كينيا كخمد اللايف وثد تشوكا تاعها شو ما ترقم ديون زفير مثلا قمضة قبايلي سلونغلي ناس سلالونغلي تشاد نا بوركينا فاسو نغاشو هذا قيم كان يتصاوم وحال قموني كاوتو استقبل ديال الموند هذا قيم كيت اعرف مثلا قمت تستقبل هذا قيم يتصاوم يجي اعرف بون اي توسوس كنت عطا ديال بون ديال لافريك دو نور كنت جايك بعرف السعودية مع قطر مع الكويت مع العراق مع سوريا ما صارت ما تطيح هذه ما تلقى مليون قبائل والله ماشي لي هذيك parce que دي فيه مالك تخمم شو كيا كمو كزرا هذا نواك والله لو كان تلقى من الصباح تمديت والله ما على بالي بيك انا bloqué كناك mais ساعة ما كل فوكونت سي تبع لو كنت تنقص من les vidéos تنسى les vidéos قيم افي تو ندور على تيك توك الانستغرام وندور على نعرف كني فيسبوك وكل يوتيوب يوتيوب إذا السرحة وسنكين السرحة كلشي سنكين les étoiles وكايك تاع les étoiles كحوجة على les étoiles وجا كان دعم باش تساعد message après ان شاء الله كي كلا تعقل فض مركزيس ما يبغى ربي ودي ثمتنو نظام قصر عليه.